سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله تلقاكم لا فيديو هذه كامل حباباتي بخير مع حبابهم وناسهم وكامل الناس اللي عزاز عليهم. ربي بعد علينا وعليكم هذا الوباء، وان شاء الله ربي ما يوريكم الشر في حبابكم وفي ناسكم وكامل الناس اللي عزاز عليكم. قولوا امين ان شاء الله. اليوم حبيت نشارك معكم هذا الروتين المسائي اللي بديت به بليك خاب. واش نقول لكم يا البنات، يجوا محشيين لداخل بوحد الحشو، وش نقول لكم يستاهلوا بقوكم. المهم حبوباتي، المره الجايه نحط لكم لا فيديو ديالو. واليوم حبيت نشارك معكم هذا السر يا البنات. يعني صراحه وللامانه لقيت الوصفه في الفيسبوك، جربتها مده سمانه. وش نقول لكم حبوباتي، جربوها ورايحين تدعوا للمخلوقه هذه وتدعوا لي ليا بيان سور. المهم البنات كيما راكم تشوفوا في كسرونه نديروا 2 كيسان ماء. قلت لكم البنات هذا السر هايل هايل. دوك نحكي لكم يعني وش يدير وش ليمن مليح. نكملوا الوصفه هكا باش ما تزربنيش. قلت لكم البنات في كسرونه ديروا 2 كيسان تاع الماء. ديروا هذا الخرجلان راهو يتباع عند اللي يبيع العشاب، اللي يبيع كيما نقولوا حنا الاعشاب، تلقاوه تما. شرو كميه قليله 5000 راح يعطي لكم يعني كميه لاباس بها. اغسلوه مليح، نحولوا كامل يعني هذيك الغبره اللي يكون فيها، وسيو كيفاش يعني كيما نقولوا حنايا دقوه شويه باش ينحل ويعطي لكم المفعول ديالو. زيدوا ديروا 10 حبات تاع قرنفل. هذا ما كان البنات، القرنفل مليح بصح الا كثرنا منه راح يحرق لنا واحد الماده في الجسم تاعنا. يعني ديروا 10 حبات، هذا ما كان من كيما نقولوا اذا زاد الشيء عن حده انقلب. هذيك هي. كيما راكم تشوفوا حبوباتي راني رايحه ندير 2 فناجل تاع السكر ونحركو مليح. هذا ما كانوش فيها هاد الوصفه. قلت لكم البنات نعاود لكم على السريع، 2 كيسان ما عندنا هكا 2 حبات تاع خرجلان، قلت لكم يتباع عند العشاب، ونزيدوا لهم 10 حبات تاع قرنفل وزوج كيس عفوا 2 فناجل تاع سكر معمرين. كما راكم تشوفوا البنات نحركوا هكا بارد في بارد حتى يذوب لنا السكر ونديروه فوق النار. يعني هذه هي الوصفه ولا هذا هو السر. رايحين تقولوا لي البنات هذا السر علاش؟ على بالكم باللي مع الوباء مع هذا المرض الناس راهي تحس راسها يوجع، تحس الحلق تاعها يوجع. كما نقولوا حنايا لا غريب ما فهمناها، لا غريب ولا مرض واحد اخر ولا. المهم حنايا نعالجوا رواحنا برواحنا. على بالكم انا من الناس اللي نكره صراحه الدواء. كما قلت لكم البنات نديروا هذاك الخليط ولا كما نقولوا هذاك السيرو فوق النار، نحسبوا له 10 دقائق. هذا ما كان غير يبدا يغلي 10 دقائق نطفيو عليه. بعد ما نطفيو عليه حبوباتي وهو سخون هكذاك رايحه نزيد له 2 لي طرونش كما راكم تشوفوا تاع القارص، ونخلوه حتى يبرد ونديروه في قرعه ولا كما نقولوا حنا بلاره زجاجيه ونحتفظوا به لمده 3 شهور هكذا حبوباتي. دوك البنات نخليه انا يبرد ونعاود نديرو في بلاره تكون زجاجيه، من الافضل انها تكون معقمه باش هكذا نحافظوا يعني على القوت تاعو ويبقى لنا لمده طويله. بون البنات كما قلت لكم يعني هذا السر بزاف بزاف هايل للناس اللي راهي تعاني يعني عندها صدرها راهو يوجع فيها الحلق ديالها. على بالكم هاد اليامات بناتي راهم يرقدوا وينوضوا، كي ينوضوا الصباح يقولوا لي راسي راه يوجع والحلق تاعهم يوجع كيما نقولوا حنا القراجم. كيما شفتوا البنات الخرجلان معروف انه يجي حار، كيما القرنفل راح يساعد يعني هذيك الحساسيه ولا يعني هادوك الاعراض اللي راهم يجونا في الصدر تاعنا وتانيك حتى في كيما نقولوا في قرجومتنا راح يساعدكم بزاف بزاف. صراحه قلت لكم البنات انا شفتها في الفيسبوك وراني جربتها والنتيجه كانت ما شاء الله. صدقوني يا البنات جربوها ورايحين تدعوا للمخلوقه هذيك وتدعوا لي انا. كيما قلت لكم البنات يعني استعمالاته قبل ما يرقدوا ولادك ولا انتيا ولا راجلك، يعني صراحه شربوه يعني ما راوش راح يأذيكم، فيه كلش حاجه طبيعيه. عندنا القرنفل يعني السكر، ما راكوش رايحين تخافوا انكم
يأذيكم، بالعكس راح يحافظ عليكم انه يعني ما يجيكمش هذاك المرض اللي راهو قلت لكم البنات واستعمالاته قبل ما يرقدوا اولادك، تعرفيهم ما راهمش حيزيدوا ياكلوا ولا ما راهمش رايحين يزيدوا يشربوا، ديري لهم زوج مغارف يشربوهم ويرقدوا رايحين كيما نقولوا حنا ما يزيدوش كامل يقولوا لك يعني قراجمي ولا صدري راه يوجع ولا كيما نقولوا حنا السعله، هذا كامل مليح ليك ولولادك وحتى كيما نقولوا كامل العائله تشربوه. مده الصلاحيه 3 اشهر. البنات نخلوه هكذاك يعني كيما شفتوا، نخلوه بالخرجلان تاعو بالقرنفل والقارص هذاك نخلوه يعني يومين ولا 3 ايام ونحوه هكا باش ما يفسدناش الدواء تاعنا، وربي يشافي جميع المؤمنين ان شاء الله ويبعد علينا هذا الوباء. قولوا امين. كما راكم تشوفوا حبوباتي اليوم تانيك حبيت نعطي لكم تدبيره للعشاء، على بالي كامل تعرفوها بصح هكا نفكركم بها ما فيها بس. كما قلت لكم البنات كلش راه غالي، ما لا جبت هذوك الحبيبات تاع البيتنجال وقلت لازم اليوم نديروا على بالكم بيتنجال كي يقعد بزاف فريجيدا راح يخسر، ماذا بكم نهار تشروه يعني خدموا هذاك النهار كولوه بالصحه والراحه. كما راكم تشوفوا البنات درتو يتشوى فوق الطابونه وجست هنا باش ندير لاصوص طوماط، يعني سكرفشت حبيبات تاع الطوماطيش تاع الشتا على بالكم راهي تجي ماشي حمراء بزاف، زدت لها يعني نص مغرفه تاع طوماطيش مصبره وشويه تاع الهريسه انا نحبها كي تجيني حاره، وزدت لها سكرفشت لها سنينات تاع الثوم والملح والزيت وشويه تاع الماء ونخلي لاصوص تاعي الطيب. البنات طيبتها في الاول في هذا المقله ومن بعد جاتني بزاف كبيره عاودت كملت بدلتها بمقله صغيره عليها. كما قلت لكم حبوباتي لازم نقتصدوا ولازم على بالكم باللي الدراري ولادنا ما على باليش الا انا بناتي هكذا ولا نتوما كامل ولا ما يحبوش العدس، ما يحبوش اللوبيا، ما يحبوش البركوكس، يا بنتي ما لقينا ما نطيبوا. وهاد الايامات الحاله راه مليح، قلت ولا غير ندير البيتنجال وكلش راهو غالي نسلكوا امورنا وكل خطره واش نطيبوا وكل خطره واش نديروا حتى يفتح علينا ربي ويفرج علينا وعليكم ان شاء الله. هنا البنات قلت لكم البيتنجال تاعي وشويت معاه حبيبه تاع الطرشي والحبيبه تاع الحار. وهنا البنات انا البيتنجال تاعي يعني كلش سواء الحار ولا الفلفل دائما ما ندير لهمش الماء باش نخلي هذيك النكهه تاع التشواط باش تجيكم يعني هاد الاكله تجيكم بنينه. البنات هنا البيتنجال تاعي خليته كيما شفتوا حبه كومبلي هكذاك باش تجي الشكل تاعها بزاف شباب، وقسمتها كيما نقولوا حنا بضعتها، فهمتوني كيفاش. المهم ودرتها داخل لاصوص هذيك وطابت لي ودرت لها شويه تاع الزيتون، وهذا هو عشانا كيما راكم تشوفوا البنات. وجبه اقتصاديه، شويه تاع البيض مع شويه تاع البطاطا قليتها وشويه تاع الشلاطه. من الاحسن اني يعني نعطي لكم كنصيحه كولوا من داك هكا على بالي ماشي دائما هكا خطره في السمانه ديري هكذا كيما نقولوا يا لو كان وجبه اقتصاديه كيما راكم تشوفوا البنات، وديريها يعني في طبسي واحد كبير ولا في سنيوه وليمي عليها وليداتك وباش هكذا كيما نقولوا حنايا يكبروا انهم ياكلوا في طبسي واحد، يكون بيناتهم طيح البركه ويكون بيناتهم المحبه. على بالكم هاد الحوايج والله يا البنات غير رانا بزاف بزاف بعاد كيما نقولوا عليهم من نهار ولا كل واحد طبسيه وكل واحد من غرفته وكل واحد كيما نقولوا حنا الكاس تاعو كل واحد ولا يجبد غير ليه من داك هكذا ديري لما وتلايموا عليها كيما نقولوا حنا خطره في السمانه وكولوا مع بعضاكم راح تجي الماكله علوه عسل واش نقول لكم، وتشوفي وليداتك يتخاطفوا عليها. هذه هي حلاوتها وهذا هو السر اللي خدمتوه. نتمنى ان شاء الله نتوما تانيك تخدموه لوليداتكم وربي يجيب الشفاء من عنده ان شاء الله. نقول لكم حبوباتي الى فيديو اخر، ما تنساونيش بالجام وما تنساوش تشتركوا في القناه. نقول لكم نحبكم وسلام.